والله. طب برافو. كل دي منتجات المستعمره هم اللي بيعملوها سبقوها بالنسبه للمناطق ده. ايه ده بقى ده؟ ودي بدايات ودي بدايات. طب برافو. مين اللي عاملها الحاجات دي؟ بس فعلا اللي بيشتغلوا معاكم ولا ان شاء الله حضرتك والله ما شاء الله حلو والله حاجه جميله والله. خمس قطع صح؟ ده خمس قطع. طب والله حاجات حلوه قوي يعني. هنشتري منكم. هاي